السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا يعني لا دوزيام بارتي ديال بروجي ريدو الكتريك. من بعد ما شفنا لا بروميير بارتي اللي صايبنا فيها لو كود، ودابا غنمشيو يعني بارتي براتيك باش نرياليزيو هذا البروجي. الوغ بروميير ايطاب غنتيليفيرسيو لو كود اللي ديجا صايبناه البلاغ داردوينو اونو. دونك برونشمون ديال الاردوينو اونو بار فيش، يعني هاد الفيش اصلا كيجي معاه الا شريتي هاد البوردة ديال الاردوينو اونو. الوغ دابا غنمشيو للتيليفيرسي ديال الكود. الى هاد الكود غيطلع لكم بزاف ديال لي زيرو، ممكن يطلع لكم يعني بزاف ديال لي زيرو، مي غندير لكم واحد الفيديو خاص ديال هاد لي زيرو لي بروبليمز، يعني المشاكل كامل غيطلع لكم في هاد البروجي ولا سوليوشن ديالو. دونك غنتسناو دابا الكود يوصل للبلاك اردوينو، يعني يبان لك لي تشاري لطفو. الوغ دابا راه وصل الكود للبلاك اردوينو، غنبداو في الانستالاسيون ديالو. الوغ كأول حاجة غنمشيو نبرونشيو موديلو HC06 ولا 05 مع الابلاك اردوينو. عنده 4 بورني RX و TX و 0 فولت و 5 فولت، وغنبرونشيو 0 فولت مع ديال الموديل مع 0 فولت اردوينو، و 5 فولت موديل مع 5 فولت ديال الاردوينو، و RX مع TX، يعني RX مع RX و TX مع TX. الوغ يعني دوزيام كومبوزون اللي هو الرولي اللي غيسمح لينا باش نتحولو من 5 فولت كورون كونتيني ل 220 فولت كورون التيرناتيف. هاد دو بورني اللي مبروشين دابا اللي هما يعني بروميير برونش غديرو مع لا سورت اللي شوازيناها في الكود ديال بلاك داردوينو. باغ اكزومبل شوازينا 9 و 10، و لا دوزيام برونش يعني لا دوزيام بورني غنبرونشو مع جي ان دي 0 فولت. من بعد غنمشيو يعني نخدمو ب 220، كندخلو لافاز 220 في بوان ميل ديال الكونتاكت ديال الرولي، كنخرجو في كونتاكتور يعني نورمالمون اوفير. سي لا ميم بالنسبه للدوزيام رولي، كندخلو لافاز بوان ميل وكنخرجو كونتاكتور اوفير. دابا غنجمعو هاد لي كومبوزون كامل ونديروهم فواحد لابواط. دونك دابا غنصومبلينا هادشي كامل ديالنا، كيبقى لنا غير ندخلو لي سونفان ديالنا لهاد لابواط ونخرجو لا سورتي ديال الموتور. لو سونفان ديالنا كتمشي ديريكت مول الشارجون اللي تقريبا 9 فولت و 1 امبير. بناخدو من لا فاز ديال هاد السونفان نمشي للونطخي ديال الرولي يعني بوان ميلو ديالو. سي لا ميم بالنسبه للجيم الرولي، نخرجو من يعني كما قلنا كونتاكتور نورمالمون اوفير، نحصلو على دو سورتي اللي هي سونس مونطون سونس ديسوندون، وغنبرونشوها مع الكابل ديال الموتور. هادو هما لي سونس ديال الموتور، سونس مونطون و سونس ديسوندون. هنا مكاينش يعني مبانش لكم يعني الفيل ديال النوتر باسكو يعني مشى ديريكتومون للموتور. من بعد غنمشيو نسيو البروجي ديالنا. بعد ما كتانستالي وكتحل هاد لابليكاسيون في votre تليفون كتبانلك لاباج اللي ديجا صايبتيها في البروغرام. الوغ غنسيو دابا الريدو واش كتحكم بيه بارتاج سمارت تليفون ديسوندون الريدو يعني دونك كيهبط. غنشوفو مونطون وي الريدو ديالنا يعني كتحكم بيه بار سمارت تليفون. الكود ديالنا تم بنجاح.
من بعد ما شرينا البروج ديالنا اليوم بنجاح، كنقول لكم ميرسي بوكو فور شونس. نتلاقاو ان شاء الله في نوفو بروجي في فيديو جديد.